شي حاجة من هذاك الشيء اللي الفكاهه. كاين. يلا. مرحبا بالمشاهدين الكرام. كنتواجدوا اليوم بقبيله ولاد خليفة، جماعة سيدي عبد الله، قيادة ولاد تميم. كنتواجدوا بدوار حيفا، وكنستقبلوا اليوم واحد الفنان كوميدي اللي معروف على الجهة ومعروف حتى مغربيا، لان على الصعيد المغربي، لانه داز فريح الدوار مع عطير. وهذا السيد جحفق محمد كيحبوا وكيعشقوا محمد عطير، لانه كي جا سجل معاه حلقات، وكانت هذيك الحلقات كانت ناجحه. واليوم مع البساطة ديال السي محمد الفنوري، لان ربما ما غاديش يقدر يجاوبنا على دوك الاسئلة كما غادي حنا غادي نساعدوه. بغينا نلقوا عليه بعض الاسئلة كوميديه. حنا بغينا ندخلوا، حنا همنا هو امتاع المشاهد مع هذا الكوميدي اللي معروف في المنطقة. مرحبا بسي جحفه. الله يبارك فيك. نعم الشيخ. الاسم الكامل جحفه؟ جحفه محمد. جحفه محمد. أي. دوار جحيفة. اي. سي محمد، كنشكروك الناس القبيلة لانك انت هو اللي مقابل الشاطئ ديال الماء، انت اللي كتفرق على الدواوود السته. شنو هي الصعوبات اللي كتلقى؟ الصعوبة ملي كيتفرقع الماء والقبيلة كتعود تغوز، وعاد كنعيط انا على دوك الناس اللي كيجيو يصوبوا التفرقيع وانا كنبغي الماء يمشي للناس كاملين، ماشي واحد يبقى يدوز الماء عنده والاخر يبقى بلاش، ما يمكنش. هذاك الشيء اللي كاين. كنبغي الماء داك الشيء اللي كاين يوصل لهم كلشي. كلشي يوصل لهم. والحمد لله. اي، هادشي اللي كاين هو هذا. سي محمد الفنوري، دوزتي صغرك ودوزتي واحد الطفولة غريبة، وانت كلك نكات وكلك ضحك، وحنا باقيين كنعقلوا على دوك المصائب اللي درتي. لان احكي لنا على بعض، مثلا داك الكلب اللي قطعتي لي رجليه بربعه. ما كيحقق الشغل هذاك. انا دابا اللي قال غير هذا انا هو باش ما تيجيش. هكذا. صافي، هذا هو هذاك الشيء قد. وقول لي الفنوري، هذاك الفار اللي شعلتي فيه العافية تو كيفاش؟ والفار تو دابا طوبة كبيرة هذه، ايوا نفختها وشعلت، درت واحد اللي صار شعلت فيها العافية وصافي. وبقيت وصافي، هذا هو. انا عقل ديالي خاصني كنشوف ديك الحاجة دابا. وديال الغراب. وديال الغراب. ديال الغراب. ديال الغراب كيفاش؟ غادي انا والوالد وخويا صالحين اللي هما البعيد في هذاك الطلحه. دابا انا لقينا واحد الغراب لاحقوا الضو وداخ. شديته. دابا ديتو انايا، هما مشاو سارحين، انا بقيت شاد لك ذاك الغراب. اش قال لي راسي؟ قلت له غادي ندير لي واحد العشه وغادي ندير واحد شوية منين نركب عليه. دابا هو الغراب ما كيتحاملش مع العينين. عاد دورت العشه، جيت عاد درت العيني بحال هكاك، وما رمشتش جبد لي المم ديال العين. قول لي يا الفنون، غتعاود لينا على القصة ديال نهار كنتي غادي تجيب الخمر وغادي بقراعي خاويين وشدوك الدرك الملكي وانت راكب في كاميو، اش وقع؟ هذيك غادي سيدي هزيت ليك دوك الخمسة من هنا فيها ما عرفت 40 لتر ولا 50، الحقنا تما وركبت مع السيس، كانوا السيسات بكري. كاميو six. اي. بير les six. بير les six. الحقنا عاد البريقات تما، هو يشقر علي قال لي درت هادشي، جا عندي الشاف انا حل الدبا وما يديروا دوك القراعي. قال لي اش هادشي؟ قلت له الشاف راني باغي نجيب شي قطرة رقيق جمال، جربوا لي شي جمال باغي نجيب. والوالد كان عنده جمال فعلا هذيك الساعة. ما كذبتيش؟ لا ما كذبتش، الوالد كان عنده جمال. وانا جاني في جهة اخرى، اش غادي تقول لي؟ oui، داك تقول لي غادي نجيب ورمضان قرب. داكشي اللي كاين. ايوا هذا هو. شنو هي الفنون؟ نعم. ملي كنتي تو عاطير في الصخور الحاملة راكبين في الطوموبيله ديالو وهجم عليكم السوق، باغي تصوروا معاه، اش وقع لك؟ جا القهوة. جا القهوة. تكب عليكم السوق كامل. تكب علينا السوق كامل. جا هذا عيط عبد الرحيم من الخارجية، جاو هاد الناس ما عارفش وصافي. دابا هذا هو اللي كاين، وهذاك هو داوي حنا هذاك الغرض ما فيه حتى شي مشكل. هذاك الشيء اللي كاين. هذا هو اللي كاين. وعندي واحد السؤال غريب لك الفنوري، بغيت تشوفوا واش مخلص مع الزوجة ديالو ولا لا. قول لي الفنوري، الا جات شي جمعية وبغات تزوج، بغات تعاود تزوج صحاب اهل البوادي، واش تقبل تزوج عاوتاني؟ لا، وانا كون بغيت نتزوج دابا عندي باش نتزوج. والمراة اللي كافحت معاك؟ ما بغى، ولا حنا اش قلنا لك، حنا على قبل الدراري ما بغيناش نديروا هذا. اذا انت مخلص. ايوا واش غادي دير؟ واشنو غادي نخليو الدراري دابا؟ الدري غادي يعاود يقول شوف هذا الريا كذا. واش كاينه ولا ما كاينه؟ كاينه. والله يجعل البركة. ونسولك الفنون. نعم. اش من مذهب عندك؟ مذهب مسلم. ما نقولوش. وكنشكروا الفنوري وكنضربوا الدراري يضربوا عليه الرش. معروف ومعروف. شكون اللي عنده شي سؤال بغى يلقيه على الفنوري؟ كيفاش تسموك الفنوري؟ قطع الماء الفنوري. خالي. الفنوري قطع علينا الماء. هو اللي تعذب، هذا هو اللي كان بقى في ليا، هادشي اللي كان هو هذا. ولكن انايا غادي ندعي للجماعة، غادي ندعي لكم الفنوري. علاش؟ غادي ندعي لكم الفنوري بالحضور ديالكم كاملين. سي عبد الرحيم، انا داعي لكم الفنوري، لان واحد المرة. كانت الناقة ديالنا والده، كانت الناقة والده وما كانتش تخلي ولدها يرضع. با الوالد الله يرحمه فكر في الفنوري يجي باش يروض البقر، باش يروض. واحكي لنا اش وقع. واه، جا خالي مسكين كيزيد تعرف الوالدة كانت باقا مسكينه. oui، الوالد الله يرحمها. oui، ودخلنا الناقة فينا هي تشوطه والله ما كان، وانا يا بارك ندور، هما واقفين بحال هي، وانا يا ندور عندها شوية وهي عاد تسقم بقى وهي تضرب عليا بحال قالت لي، قلت لها هابطين عند ما قلت لها خلي دار. قلت لها نعدي مولاك. ينعل دين مولاك، قلت لها. ومولاها والوالد واقف حداه. oui، قال لي تعالى تعالى، دوز دوز، حيد بركة دوز. وكنشكروا الفنوري في هذا اللقاء. بارك الله فيك. وكنشربوا، كنتمناو الفنوري تبقى معاه ديما الجلسات والله يطول عمره، راه هو النور ديال البلاد. والسلام عليكم ورحمة الله. ايوا هذا هو اللي كاين. برافو عليك.